السلام عليكم. حاليا اني بالاعظميه وبنهاية راس الحواش، راح اطب على سوق الاعظميه. هسه تقريبا الساعة ب8:30. خلينا ندخل انا وياكم سوق الاعظميه ونشوف الساعة ب8:30 شلون الحركة بيه. ابقوا وياي. وهسه راح ندخل اني وياكم السوق الاعظميه، وهسه مثل ما تشوفون الساعة ب8:30 بالليل. هذا مدخل سوق الأعظمية من جهة مصرف الأعظمية. طبعا هذا المصرف، هذا اللي كان على جهة اليسرى، هذا كان أسواق مركزية، أسواق العباسي، فترة الثمانينات. بعدين انتهى ورا الحصار، يعني ماكو بعد أسواق مركزية وانشال. وهذا تشوفون قدامكم هنا سوق الأعظمية الحلو متقسم، يعني تلقي بيه الملابس وأجلكم الله الأحذية والشحاطات، وراها المخضر، والصفحة الثانية تلقي بيه المطاعم. وهسه احنا راح نتجه على سوق المخضر واللحم. عندي غير وحيد. السلام عليكم محمد، شلونك؟ الدوري شلونك؟ شلون الصحة؟ وهسه راح ندخل انا وياكم السوق المخضر، وهذا الطريق، هذا الفرع كليته مخضر ومواد غذائية. السلام عليكم حجي، شلونك؟ شلون الصحة؟ حبيب قلبي الله يخليك.